السلام عليكم خويا، شلون قلبي؟ خويا، قبل شوية ضاعت لي المحفظة مالتي، زين؟ وبيها فلوس وبيها مستمسكات، رحمة على والدك، انت وجاي تنظف ما لقيتها شيء؟ لقيت المهم. اي يا الله، الله ويدك. بس يم صاحب. يم صاحبك؟ اي، دليني بصاحبك. هسه دليك، بس لا تقول له يعني انا قلت له، ولا هو يشتغل ويانا زحمه. عمي، لا اقول له انت قلت لي ولا شيء، الشغلة بيناتنا، حتى اعطيك كراميه على هذا الموضوع. بس امشي دليني على صاحبك، رحمه لوالديك. امشي. يلا، انا مو مهم الفلوس والله. تعال. خويا، وين؟ هنا الولد قاعدين. زين. هم هنا، هو بتلقاها بالجنطه. هنا قاعدين ولد يمه جنطه. زين. هي بالجنطه. رحم الله والديك حبيبي، مشكور، رحم الله والديك. السلام عليكم حبيبي، شلون قلبك؟ الله يحفظك. شلونكم شباب؟ شلونك زين؟ الله. خويا، قبل شوية ضاعت المحفظة مالتي، زين؟ وجيت عليكم بما انه انتم تنظفون هنا، بيها الكيكات والمستمسكات وفلوس، عمي مو مهم الفلوس، بس الغراض اللي بيها ما لقيتوها؟ لا والله، ما لقيت، ما شايف. زين حبيبي، انت ليش تنكر؟ يعني انت مو بالجنطه مالتك؟ انا احد قال لي ضامها بالجنطه مالتك. مو بالجنطه، دورها، هاي الجنطه دورها. اه، يعني هيك بكل ثقة تقول لي دور يدورها. بالجنطه؟ الجنطه اذا بيها. هاي الجنطه دورها. اعطيني الجنطه مالتك، افتح لي اياها بسرعه. هاك يلا. افتح لي اياها حبيبي. شنو من هنا لهنا تكذبون صايرين؟ اذا ما لاقينا. شنو؟ ما لاقينا، ما شايف فيها. والله دور زين، هاي شنو المحفظة؟ والله ما ادري خالد. ما ندري بيها. شنو ما تدري؟ عمي، انتوا والله ما اثنيناتكم أدري. نصابين الشارع. امشي. بيها. عمي، ما امشي. ندري بيها. خليني ببيتكم، امشي، خليني ببيتكم. هو مو عمي، ماخذها. مو هو حبيبي، اطلع لي. ماخذها. والله. امشي دليني ببيتكم، ارد احكي ويا واحد من يمكم كبير، ارد افتهم. يلا امشي خال، امشي امشي. باخذ المحفظة، شنو عليني؟ شنو السالفة؟ امشي سحل ابوك، امشي. ابوي ميت، انا حصل عليك اخوي الكبير. يلا هسه ابوك، اخوك، اي واحد. شلون هاي العالم تعبانة؟ ما يصير هيك. السلام عليكم حبيبي، شلونك زين؟ خويا، ابنكم انا المحفظة مالتي ضاعت، زين؟ واجيت لقيت المحفظه، سالته على المحفظة يقول لي ما لاقي، زين؟ فتشت الجنطه مالتي، لقيت المحفظة مالتي بالجنطه مالت ابنكم، فهذا الشيء يصير لو لا؟ ابنكم يعتبر ضايقني هسه. لا حبيبي، احنا قلنا ما فد يوم مد ايده على شخص او بايق اي واحد، يعني احنا نربيه خوش تربيه، ما عنده هاي السوالف ابد. عم، الله بالخير عليكم. الله. انا اعرف منو البايق المحفظه. من هو؟ بس ما اريد احكي لان اخاف تصير مشكلة. حبيبي، ما تصير اي هو مشاكل. البايكه ويانا واحد ثالث هو البايكه، وانا شفته بعيني. شلون حطها شفته؟ بالجنطه. صدق تحكي؟ والله، بس يعني انا ما اريد احكي، خاف الجنطة تصير مالت مشكلة. من؟ الجنطه مالتنا احنا، بس هو ويانا من جاي نسولف، جاي نشرب مي، هو شفته حط المحفظة بالجنطه. زين، وين هذا الولد؟ هو ويانا. عمي، امشي ثالث. دلينا عليه، امشي دلينا عليه، قاعد يسوي مشاكل، ترى ما يصير هيك. هسه انت شو استفادت من اخذت هاي وحطيتها بجنطه صديقك وردت تسوي بيناتنا مشاكل؟ زين؟ انا اسف والله. خلي المحفظة تفيدك والفلوس تفيدك. عمي، ما نريدها. شنو اسف؟ على شنو تبوق بنا؟ بوق بنا على شنو؟ خطيه، هسه كان اني كضيت الولد وقتلته، وانا رحت لاخوه اقول له ابنكم باقنا، وبالاخير انت طلعت حاط المحفظة بالجنطه. اسف، انا بخدمتكم. شو يفيد الاسف؟ رحمه على والديك. بخدمتكم. شو يفيد؟ كان صارت مشكلة لو ما الولد اتدخل وقال انا شفته. بس ما اريد ان شاء الله توصل لهم، انا مو مريضه. امك مريضه؟ امك مريضه تجيني وتقول لي محتاج فلوس، انا اعطيك. اسف والله. مو تبوق بنا. صحيح. بعد لا تعيدها حبيبي، خوش؟ اوقف. ايش قد فلوسك؟ عمي، رجع ما الفلوس. اريد الفلوس. بس اعطيني الفلوس، اعطيني اياها. هاك حبيبي. حبيبي. واحنا نعتذر. لا حبيبي، مشكور. والله الله يهديك. يهديك، ما قصرت. وانت فد حبيبي، شوية جاي وانا لنا. اعتذر منك حبيبي. وانت بعد حبيبي، مشكور، في مال الله. يلا. في مال الله حبايب. يلا، وانت بعدين شوية جاي لنا.